حسين ما عندنا هوية. قبر حسين يوم متعدين وزور قبر حسين يوم ألقم عالصدر يوم يوم ألقم عالصدر اثنين يدي يوم نزحف زحف درب الغابرية شوف عباس الوقع مشرعين يوم نزحف زحف درب الغابرية يوم نزحف زحف درب الغابرية وعين حسين بن حامد حمية يوم نزحف زحف درب الغابرية يوم متعنين زور قبر حسين يوم متعنين زور قبر حسين يوم قبر الصدر قسمنا قسمة وحق واحد أحد قسمنا قسمة وحق واحد أحد يا حب حسين ما عندنا هوية يا حب حسين ما عندنا هوية يوم متعنين وزور قبر حسين اليوم ألقم عالصدر اثنين يوم خليها وقوم انت عن ابوك. لا قاعد غايب. التواريخ خطبت والتنوير تقريرا والتكفر توبيخا لكن العيون عبرت والصدور